أنا قاهري الميلاد واسكندراني الروح، غرقان في بحر العناد وأنا في شط البوح. أنا وأعوذ بالله من دي الأولى، أنت الأولى والأخيرة والأميرة ورحلة سندباد. أنت عروسة البحر وأنا نسيت الشعر، أنت بتيجي المنام أصحى وناسي الكلام. انتي كلام البراح وانتي اللي تشفي الجراح، انتي الصباح وحواديت شهرزاد. انا بستهجى الاوافي وبشرب الموال وامشي على الزرع حافي وعنيا تسأل سؤال، هو احنا ليه مش سمك؟ دموعنا مخفية في بحر وسيع. هو احنا ليه مش سمك؟ احزاننا منسية وفي الموج بتضيع. بنظر الملكوت وانا ماشي وفي قلبي سؤال، طيب نفضل بشر ماشي، بس احتمال كانت حياتنا بقت أحلى لو كنا فضلنا عيال.